السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي الكرام في قناتكم أخبار فور، التي تقدم لكم دائما الجديد والمتميز. قبل البدء في تفاصيل الفيديو، أدعوكم إلى الضغط على زر الاشتراك في القناة، وكذا لا تنسوا من فضلكم أن تضغطوا على زر التنبيهات ليصلكم كل جديد، وخصوصا أصدقائي أن تضغطوا على زر الإعجاب، هذا يشجعنا. شكرا لكم. السلام عليكم، معكم عبد الرحيم الستاتي. كنسكن في نواحي السبت كزولة، كنسكن في الطريق بالضبط في واحد المدرسة، حيت انا الخدمة ديالي عساس، داكشي على الساكن فيها. مزوج وعندي وليدات، الولد الكبير كيقرا في السابع، الولد الصغير كيقرا في الثالث. بالنسبة لبنادم شنو اللي كيميزو، شنو اللي كيخليه مميز؟ الحاجة اللي كتميزو هي الإنسانية. هادشي باش معروف بنادم، حيت كيف كتمشي الإنسانية صافي هذاك ما كيبقاش بنادم. والحمد لله أنا عطيها ليا سيد ربي. القصة اللي بغيت نعاود لكم دابا على واحد البنت سميتها رحمة. هاد البنت كتقرا مع ولدي الصغير، كتقرا معاه في القسم، يعني كتقرا في الثالث. في واحد النهار سمعت ولدي الصغير كيهضر مع مرتي، كيقول لها ماما عرفتي داك البنت رحمة اللي كتقرا معايا؟ قالت لي مالها؟ قال لها راه عندها واحد الخط في ايدها شد من القنت حتى القنت. وكيسولوها الدراري كيقولوا ليها واش انتي زهريه؟ كتقول لهم اه. المهم من الهضرة ديال ولدي عرفت بلي داك الدريه رحمه زهريه من ايدها، وهذه حاجة طبيعية يكون شي واحد زهري في المدرسة. هاد المدرسة فيها بنادم بزاف، فيها الدراري والدريات بزاف، من ناحية الناس الكبار اللي كيجيو يدو ولادهم. انا مع الوقت بحال حفظتهم وليت عارف كل واحد عاد من كيجي. ولكن في واحد النهار عاد كنلاحظ بلي واحد السيد كيجي وكيبقى واقف. في ذاك الوقت كان شهر واحد، كانت الظلمة كطيح بكري قبل ما يخرجوا الدراري من المدرسة. كاينين اللي كيجيو ليهم والديهم، واللي ما كيجوش ليهم راه ما كيجوش واخا كطيح الظلمة. كاين الدراري ديال العرويه كيكون معولين على راسهم بزاف. مع الوقت بديت كنلاحظ داك السيد كيجي غير في العشية مني كطيح الظلمة، كيتقابل مع المدرسة وكيبقى واقف. الحاجة الغريبة هي كيبقى واقف ولكن ما كيتلاقى مع حتى دري صغير ولا بنت صغيرة. داز النهار الاول بحال هكاك، جا في النهار الثاني، جا في النهار الثالث، وما كيتلاقاش مع شي واحد. انا جاني الشك هذيك الساعة، عاد كنفكر هاد السيد علاش كيجي هنا كل عشية، بقى كيجي ايام تابعه. في واحد النهار قلت غادي نمشي نسولو، مشيت وقفت عليه قلت لي السلام، قال لي وعليكم السلام. قلت له السي محمد كنشوفك ديما كتوقف في هذا الوقت، ما كتجي لا بالنهار لا والو، كتجي غير في هاد الوقيته، ولكن ما كتلاقى مع حتى واحد. بغيت نعرف شنو كدير هنا، واش كتسنى في شي واحد؟ حيت انا جاني الشك ما بقيتش مرتاح. قال لي لا خويا ما تخافش، راه غير بنت اختي كتجي هنا، يقدر كتمشي مع البنات، داكشي علاش ما كنتلاقاش معاها. قلت لي عود تهضر معاها وقول لها تسناك هنا حدايا. قال لي صافي دابا نهضر معاها. هو يمشي يتحرك هذيك الساعة. قال لي بسلامه اخويا، مشى. داز داك السيمانة اللي من وراها داك السيد ما بقاش جا. انا قلت صافي راه واقيلا مشى في حالاتو، يقدر غير كان جا عند اختو وكيبغي يجيب ليها بنتها. في واحد النهار جا غير بوحدو. مني خرجوا الدراري من المدرسة هو يمشي بدا كيدخل بيناتهم بحال كيسول على شي واحد. اي دري صغير وقف عليه كيهضر معاه غير شوية وكيمشي كيتحرك. المهم بقى كيسول. تميت غادي عنده بغيت نهضر معاه، مني شافني جاي جيهتو. هو يتحرك مشى في حالاتو. في النهار الاخر وانا نشوف داك الراجل جا وما كانش غير بوحدو، كانوا معاه جوج رجال اخرين، كانوا بثلاثة لابسين جلالب، كانوا واقفين كيتسناو. انا بقيت واقف في بلاصتي، مرة كنتلفت ليهم. من خرجوا الدراري الصغار في العشية بقيت راد البال مع الدراري الصغار. شوية مني كنتلفت لدوك الرجال وانا نشوفهم واقفين مع داك الدريه رحمه، كانوا كيهضروا معاها. انا قلت راه واقيلا خيرها، هادشي فاش فكرت في الاول. ولكن الحاجة الغريبة هي بقاو كيهضروا معاه بزاف. كون كان هو خالها كون مشات معاه، ما غاديش تبقى تهضر معاه. ولكن في الاخر تفارقت عليهم، وهي تما غادي كتمشى مع صحاباتها. شوية وانا نشوف داك الرجال كيهضروا مع بعضياتهم، من بعد تمو غاديين تابعينها في الطريق. انا ما ديتهاش فيهم داك الساعة، بقيت مركز غير على الباب ديال المدرسة. داز شي 5 دقايق بحال هكاك، الدنيا خوات تما. شوية بديت كنسمع في البكا، شي واحد جاي كيجري وكيبكي، وانا نشوف جوج دريات صغارات جايين كيجروا وكيبكوا. مشيت عندهم كنجري. في اللحظة اللي شفتهم عرفتهم كيقراو مع ولدي هادو وصحابات ديك الدريه رحمه. تحنيت عندهم بديت كنسول فيهم، قالوا لي رحمه. قلت لهم مالها؟ قالوا لي راه دوا واحد الرجال. قلت لهم واش دوك الرجال اللي كانوا واقفين هنا؟ قالوا لي راه كانوا تابعيننا في الطريق. في اللحظة اللي تعزلنا على الدراري اللي كانوا غاديين معنا في الطريق، وجا واحد فيهم قرب حدانا هز رحمه وبدا كيجري. قلت لهم فين مشاو؟ اش من جهة؟ نعتوا لي البلاصة. دخلت كنجري عند ولدي الكبير اللي كيقرا في 7. عيطت ليه حيت كان مريح غير في الدار. قلت ليه اجي خرج دغيا. خرج عندي. قلت ليه وصل الدريات لديورهم. قال لي مالك ابا مالك ياك لاباس؟ قلت ليه راه واحد الرجال داو رحمه. ولدي الصغير كان خارج، هو يقول لي واش رحمه اللي كتقرا معايا؟ قلت ليه وانا نتحرك كنجري. مشيت لديك بلاصة فين نعتوا لي البنات اللي كانوا مع رحمه. بقيت كنقلب وكنسول اللي كنتلاقى معاه كنسولو، ولكن حتى واحد ما شاف هادوك الناس. المهم انا درت اللي عليا، قلبت حتى عيد ولكن ما لقيتش. رجعت للدار، سولت ولدي الصغير قلت لي رحمه فين كتسكن؟ قال لي راه كنعرف فين كتسكن. قلت لي نعت لي البلاصة فين؟ قال لي انا غادي نمشي معاك. قلت لي لا غير بقى انت هنا في الدار، انا غادي نمشي بوحدي. صافي نعت لي البلاصة وانا نتحرك. مشيت بديت كنسول على دار رحمه فين كاينه. نعتوا لي الدار فين كاينه. مشيت دقيت، خرجت لي واحد المراة. قلت لها السلام، قالت لي وعليكم السلام. قلت لها واش دار رحمه هادي؟ قالت لي قلت لها راه انا عساس ديال المدرسة. قالت لي شنو بغيتي؟ قلت لها بغيت نعرف رحمه واش. رجعت للدار، قالت لي راه مازال، راه يقدر دابا شوية تجي. قلت لها واش ما كاينش مول الدار زعما الراجل؟ قالت لي كاين، راه غير مريح كيتصنت الراديو. قلت لها واش تقدري تكلميه ليا؟ قالت لي واخا. بدات كتعيط عليه. داك السيد ما جاش داك الساعة، بقيت شحال وانا كنتسنى فيه. ملي جا قال لي السي محمد شكونك انت وشنو بغيتي؟ قلت لي انا عساس ديال المدرسة. وقال لي وشنو بغيتي؟ قلت لي غير كنسول على بنتك رحمه. قال لي مال بنتي؟ هو يتلفت لمراته، قال لها واش رحمه مازال ما جات؟ قالت لي راه مازال. وانا نقول لها راه رحمه خطفوها شي رجال. تلاحت في ديك المراة، قالت لي كيفاش السي محمد كيفاش خطفوها شي رجال؟ انت باش عرفتي؟ قلت لها راه كانت غادية هي وصحاباتها. شوية رجعوا عندي صحاباتها كيفكو، قالوا لي خطفوا واحد الراجل، وذاك الراجل كانوا معاه جوج اخرين. داك المرة تحركت كتجري هذاك الساعة، بدات كتغوت كتقول ناري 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 بنتي رحمه خطفوها عليا. بداو الناس كيخرجوا وكيطلوا من الشراجم كيسولوها، كتقول لهم راه بنتي رحمه خطفوها. داك السيد بات رحمه ولا اللي ما عرفتوش شكون هو، قال لي سي محمد دابا شنو خاصنا نديرو؟ قلت لي خاصنا نتفرقوا نمشيو نقلبوا عليها، راه قدر داك الناس مازال ما بعدوش. قال لي واش انت شفتيهم؟ قلت لي اه. قال لي واش عاقل على داك الشيء اللي لابسين؟ قلت لي اه. بديت كنعت ليه، هما يتشوقوا علينا الناس، بداو كيسولوا وانا كنجاوب. صافي تفرقوا الناس مشاو كيقلبوا، كل واحد فين مشى. انا مشيت لداك بلاصة اللي نعتوها ليا البنات الصغار، مشيت وبقيت كنقلب شوية وانا نشوف شي واحد جاي من الطريق وكان هاز شي حاجة على صدرو. بقيت واقف كنتسنى شوية، بانت لي واحد المراة قالت لي السي محمد واش كتسكن هنا؟ قلت لها شوية قريب. علاش؟ قالت لي غير هاد البنت لقيتها في الطريق، ما عرفتش بنت من، وانا هزيتها ودابا كنسول. مشيت كنجري عندها، عريت لديك البنت راسها ويتبان ليا رحمه، كانت مغيبه بحال ناعسه. قلت لها لالا فين لقيتيها؟ راه من قبيلة وحنا كنقلبوا عليها. قالت لي غير لقيتها ليها في الطريق، وتقول لي هاك شدها. قلت لها واخا لالا، ولكن خاصك تبقاي معايا. قالت لي راني زربانه عندي شي شغل، ومني شفت هاد الدريه ما قدرتش نتخلى عليها. قلت لها لا لا خاصك ضروري تمشي معايا، خاصنا نعرفوا فين لقيتيها، نعرفوا شنو طرا لها. قالت لي خويا راني زربانه اسمح لي. تحركات تمت غادية، بقيت كنغوت وكنعيط عليها ولكن ما تسوقاتش ليا. انا مشيت كنجري برحمة، ديتها لدارهم، لقيت الوالدة ديالها وداك الراجل قدام الباب. مني شافوني هازها جات المراة كتقول بنتي رحمه بنتي رحمه، حتى داك الراجل بدا كيقول بنتي بنتي مالك، فيقي فيقي. كان هذاك بواها وهذيك امها، شدوها من عندي ودخلوها للدار. بوها مشى كيجري عند واحد السيد يقدر طبيب ديال العروبية كيداوي الناس. كيف جا داك الطبيب قلبها قال لها مرا ما فيها لا ضربات لا والو، وقال لها مرا دابا غير ناعسه، ولكن غدا دوها السبيطار تشوفوا واش عندها شي حاجة اخرى. قالوا ليه واخا. من بعد هو يمشي يتحرك. انا قلت الحمد لله والشكر لله حيت لقيناها. هضرت مع والدين الرحمة قلت لهم انا غادي نمشي، قالوا لي الله يرحم الوالدين، كون ما كنتيش انت ما كناش غادي نلقاو بنتنا. تحركت غادي شاد الطريق غادي وكنت فرحان. شوية وانا لمحت ثلاثة الرجال كانوا حتى هما لابسين الجلالب. مني شفتهم بديت كنعيط عليهم. هذيك الساعة طول الشرا وانا تما غادي تابعهم كنجري. مشاو جيت واحد الشجر شوية عاد بداو كيتخباو تما. مني مشيت حتى داك الشجر بديت كنتلفت. شوية خرج ليا واحد من قنت والاخر من قنت والاخر من قنت، جوج كانوا هازين العصي، كانوا هازين السراوط، واحد فيهم كان هاز الحجر. هضر معايا واحد قال لي يا سي محمد شكونك انت؟ علاش تابعنا؟ شنو بغيتي؟ واش باغي شي حاجة؟ انا داك الساعة تخلعت حيت هما كانوا ثلاثة الرجال. قلت لهم لا لا غير غلط. وانا نتحرك غادي تمو تابعيني من اللور غادي كيتمشاو. انا حركت رجليا بديت كنزرب، حتى هما حركوا رجليهم بداو كيزربوا. شوية وقفت تلفت من وراها وحتى هما وقفوا. عاد تلفت للجهة الاخرى وعطيتها للجرا. انا كنجري وهما كيجروا. داك من الحجر بدا كيلوح عليا في الحجر، كان هاز جوج في ايدو وكانوا كبار، لاحم جهتي. الحمد لله ما جاتش فيا شي حجره. بقيت غادي هربان ما بقيتش تلفت من ورايا حتى وصلت الباب ديال المدرسة. وقفت وتلفت من ورايا ما بقاوش بانوا ليا دوك الرجال. بديت كندق حتى حل ليا ولدي الكبير قال لي بويك لاباس مالك كتبان سخفان؟ قلت لي غير كنت كنجري. وانا ندخل الدار مراتي بدات كتسول فيا حيت لاحظات باللي انا ماشي هو هذاك، ولكن انا ما قلت ليها والو حيت انا ما كنتش عارف شنو طاري بالضبط. المهم ما هضرت ما والو.